جايز، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. انتوا بتشوفوا الفيديو النهارده. قبل ما نبدا بس الفيديو، لايك الفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس. من ساعه كده بابا جاب لنا عصفورتين، واحد ذكر واحده نتايه. بس اكتبوا لي في التعليقات اسامي ليهم، بليز بليز بليز، احنا مش عارفين نسميهم ايه. الذكر هقراه دلوقتي، اللي هو المخلط دوت، شايفينه؟ والنتايه اللي عامله زي العصفور الصفرا ديت الجربانه. اوكي. اكتبوا لي اسامي في التعليقات، انا هختار منهم الاسم اللي هلاقيه كويس، يعني هختاره. حاولوا ان انتوا تختاروا لي على قد يعني اللون ايه، اختاروا لي على اللون. سامعين الصوصات بتاعته؟ تمام. بص، هوريكم الخربشة. هم مخربشين لي، مش هم القفص بتاعهم حاد جدا، حاد. شايفين؟ مش هتشوفوا كويس، خلاص مش مشكلة. فبليز اكتبوا لي في التعليقات اسامي. فبس ده كان فيديو النهارده. باي.